أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب. سبحان الله. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا كلا هدينا ونوحا هدينا كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن سبحان ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وأيوب ويوسف وموسى وهارون. سبحان الله. سبحان الله. وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس سبحان الله. كل من الصالحين.
وإسماعيل ويسع ويونس ولوطا وكلا